Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. قاعد انت ترطم بالانجليزي كده طول النهار ولا حد فاهم منك حاجة. كلم ابو ذكري يا عم مرعي، بيتريق على الانجليزي لغة العصر والسيفيلايزيشن. ومالك فخور قوي كده يالا ريري؟ هي كانت لغة اهلك يعني؟ انت يا عم مش قلتلك ما تقوليش ريري دي تاني؟ وبعدين ايش فهمكوا انتوا في الانجليش يا بتاع النحو والصرف انت وهو؟ مش كفاية مستحملين اسمك المناس ونديه، لسه كمان هتعوج لنا حنكك؟ طب بلاش تتكلم عن الاسماء وانت اسمك ابو ذكري. ها كنت بتغني ايه بقى يا دولي؟ دي اغنية اجنبية بجد والله؟ ما انا عارف انها اجنبية يا زكي يا ابو الافكار. اقصد هي بتتكلم عن ايه يعني؟ بتقول ايه؟ بصراحة يا مرا يا صاحبي I don't know يعني، بس هي ليها ايجو كده واكيد ليها معاني عميقة. طب وعطرتم بيها ليه لما انت زي الداموسة ما فهمش حاجة واصل؟ هي وصلت لكده؟ لا بقولك ايه، قول لي ريري احسن. يا ابني هو العربي اثر معاك في ايه؟ ما احنا بنتكلم بيه وفاهمين بعضينا. على ايه بقى تقعد تتميز بكلمتين فرنجي وتتمنظر بيهم؟ ده حتى خلقاته بقوا شبه العيال الصيص بتوع بلاد بره. انا ما اسمحلكش. know your limits. يا ابني ما تتكلم عربي زينا عادي. هو العربي كان اشتكى من حاجة لما هنستخدم لغة تانية بينا وبين بعضنا؟ اهو انتوا كده كل ما احاول اعمل اي اتشيفمنت في حياتي تتريقوا عليا وتجيبوا لي تروما. بجد اتس تو ماتش. محدش قالك ما تتعلمش انجليزي ولا تمارسه، بالعكس دي حاجة حلوة قوي خصوصا في الزمن ده. لكن ما تتنططش علينا كيف الكنغر وتعمل نفسك من حواري لندن. لغة البني ادمين مش كلمتين والسلام، دي ثقافة وتاريخ بيعكس التربية والبيئة اللي الواحد مننا بيعيش فيها. فلما تحاول تصبغ نفسك بثقافة مش بتاعتك بيبان انك مزيف ومش لايقة عليك. والله يا شباب كبرتوا الموضوع. You are so weird بجد. هتفضل تعيش الدور كده وتعمل نفسك أجنبي لحد ما يجي موقف يبينك على حقيقتك التافهة. أنا تافه؟ طب والله حاضر، انتوا أحرار. ما تزعلوش بقى لما أوريكوا الوش التاني. شفت؟ شخصيتك الحقيقية ظهرت. اكده انت تعرف تعبر عن نفسك بلغتك ولهجتك الحقيقية. مش عيب لما تتعلم لغة جديدة وتبقى مثقف فيها. العيب انك تتعلمها بغرض المنظرة وانك تتكبر على اللي حواليك. والله عندكوا حق يا شباب. الواحد بلغته الأصلية بيحس انه طبيعي كده وبيعرف يعبر عن مشاعره الحقيقية. شفت بقى يا صاحبي؟ عشان تعرف ان العربي ده نعمة. ربنا أنعم علينا بلغة جميلة فيها معاني أعمق وأجمل. ده كفاية ان ربنا أكرمها وخلاها لغة القرآن. واللي يتعلم ياما يشوف. اسمع بقى يا راجل انت، هسمعك هتتحدد باللوند ده قدامنا تاني هقطع علاقتي بيك نهائي. فاهم ولا لا؟ خلاص يا عم ما تعصبش قوي كده، انا غلطان. قوموا بينا بقى نشوف اي ريستورانت قريب عشان انا سو هنجري. واه، هو اثر عليك انت كمان؟ ده انفكشن وهينتشر وسطينا. يلا نمشي من هنا. اهدى. انفكشن؟ ده اثر علي انا كمان. او ماي جاد، الله يخرب بيتك يا ريري، الله يخرب بيتك.